سواء كنت تريد أن تكون ذلك الرجل في حفلة مع إخوان على كتفك أو لا يمكنك العيش بدون قرد صغير رائع، فأنت تحب الحيوانات الأليفة الغريبة. تجارة الحيوانات الأليفة الغريبة هي تجارة عالمية وتشمل العديد من الحيوانات اللطيفة والمثيرة للاهتمام، وبالطبع ليس كل ما هو متاح من الحيوانات الأليفة جيدة، فبعضها يصعب العناية به بشكل لا يصدق بينما البعض الآخر خطير فقط. وهناك أماكن يمكنك امتلاكها فيها لكن لا ينبغي عليك ذلك مطلقا. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أغرب 10 حيوانات أليفة يمكنك شراؤها. 10. القرود. ليس هناك من ينكر أن القرود رائعين، تبدو وكأنها أطفال صغار يمكنك اللعب والاستمتاع معها. القرود لطيفة لكنها لا تصلح بأن تكون حيوانات أليفة رائعة، ومن القانون في بعض الأماكن تبني القرود، وغالبا ما يتم استخدامهم كممثلين في الأفلام والبرامج، لذلك ربما رأيتهم يتصرفون بشكل لطيف على التلفزيون، لكن تختلف حقيقة امتلاك القرود عن كل ما تراه في برنامج تلفزيوني. يمكن أن تكون باهظة الثمن للشراء والعناية بها مكلفة أيضا، تتطلب حفاضات وأطعمة خاصة ورعاية بيطرية متخصصة والكثير من الاهتمام، ويمكن أن تصبح القرود عدوانية وخطيرة لك ولعائلتك، ولا يمكن الاحتفاظ بها في منزل صغير أيضا لأنها تتطلب مساحة كبيرة للقفز والتسلق، وغالبا ما ينظر إلى إبقائها في المنزل على أنها قاسية. لذلك إن كنت ترغب في رؤية قرد فإن أفضل شيء يمكنك القيام به هو التوجه إلى حديقة الحيوانات المحلية. 9. كلاب البراري. كلاب البراري هي قوارض رائعة توجد في جميع أنحاء السهول الكبرى بالولايات المتحدة، وغالبا ما ينظر إليهم وهم يقفون خارج جحورهم كمراقبين للحيوانات المفترسة. كلاب البراري هي نوع من سنجاب الأرض، على الرغم من أنها لا تمتلك ذيول كثيفة طويلة، وبغض النظر فهي مخلوقات صغيرة لطيفة، لذلك أخذها الكثير من الناس كحيوانات أليفة، وربما يكون هذا هو أسوأ شيء يمكنك القيام به. كلاب البراري مخلوقات اجتماعية تعيش في مجموعات عائلية تتراوح بين 15 و 26 فردا. تسمى هذه المجموعات البلدات، ويمكن أن تمتد على مساحة كبيرة. داخل مجموعاتهم تنخرط كلاب البراري في الاستمالة والاتصال الشفوي الذي يسمى التقبيل، وحرمان كلب البراري من مجموعته الاجتماعية يعني أنه سيتعين عليك أن تحل محل عشرات كلاب البراري. يعني أخذ واحد كحيوان أليف أنه سيتعين عليك قضاء عدة ساعات كل يوم في العناية به ورعايته. أخذ بعض الناس كلاب البراري وتمكنوا من الاعتناء بها بشكل صحيح، ومع ذلك فمن المستحسن أن تأخذ أكثر من واحدة. إن الاعتناء بهم أمر صعب ويستغرق وقتا طويلا، لذا فإن الحفاظ على هذه المخلوقات هو مسؤولية لا يمكن للقليل الوفاء بها، وفي النهاية من الأفضل تركهم بمفردهم ومشاهدتهم من بعيد. 8. الكسلان. أصبحت حيوانات الكسلان مخلوقات مشهورة، وذلك بفضل عدد كبير من الصور ومقاطع الفيديو التي تمت مشاركتها عبر الإنترنت. إنها حيوانات رائعة صغيرة تتحرك ببطء، وأي شخص يراه يريد على الفور أن يتبناه كحيوان أليف. في الواقع من القانون امتلاكها في العديد من الأماكن، مما دفع الناس إلى الاعتقاد بأنها يمكن أن تكون حيوانات أليفة جيدة. قد يبدو الكسلان لطيفا، لذا لا يبدو أنه يمثل تهديدا، لكنه في الأصل من الحيوانات البرية، ولكن لم يتم تدجين الكسلان وعليهم البقاء في بيئتهم الطبيعية. إنهم يزدهرون في مظلة الغابات الاستوائية المطيرة، ولا يقومون بعمل جيد في الأسر حتى لو كنت تهتم بهم كثيرا. وعلى الرغم من المظاهر يمكن أن تكون حيوانات الكسلان خطر على الناس، فلديهم أسنان حادة كبيرة ولا يخشون استخدامها، ويمكن أن تسبب العضة خطرا بكتيريا على الإنسان، لكنها قوية أكثر من ذلك، فالكسلان أقوى ب3 مرات من الشخص العادي.
العادي، لذلك يمكن أن يكون الكسلان العدواني خطيرا، وهذه ليست كائنات معتادة على البشر، لذا فهي لا تتكيف جيدا مع الأسر، وفي حين أنه من الصحيح أنهم سيعيشون لفترة أطول إذا تم الاعتناء بهم جيدا، ولكن من الأفضل تركهم لحراس مدربين أو موطنهم الطبيعي. 7. كابيبارا. كابيبارا هي أكبر أنواع القوارض، وهي تشبه إلى حد كبير خنزير غينيا العملاق، فهي حيوانات لطيفة ورائعة يمكن تبنيها كحيوانات أليفة، ولكن يجب تجنب تبنيهم لأسباب مختلفة. كابيبارا هي مخلوقات اجتماعية، وعادة ما تتحرك في مجموعات من 100 فرد، ويعيش البعض في مجموعات أصغر، لكنهم ليسوا وحدهم ولا ينبغي تركهم بمفردهم أبدا. إنها كبيرة نوعا ما، لكن القول إن هذه هي أكبر أنواع القوارض قد لا يرسم الصورة الصحيحة، فعندما يفكرون في القوارض يميل الناس إلى تصوير الفئران أو الحيوانات الصغيرة الأخرى، لكن هؤلاء يمكن أن يصل ارتفاعهم إلى قدمين، ويزن الواحد منهم 77 كيلوغراما، وهذا أكبر بكثير من معظم الكلاب. ولأن هذه الحيوانات اجتماعية لا يمكنك الاحتفاظ بواحدة فقط، ستحتاج إلى الحصول على العديد منها، ومن القانون امتلاك كابيبارا في أماكن قليلة جدا، وإذا احتفظت بها فستحتاج إلى مساحة واسعة. سيحتاجون إلى مجموعة من المياه الراكدة ومساحة حوالي 12 قدما في 20 قدما لكل زوج من الكابيبارا، وقد تكون لطيفة، لكن الاحتفاظ بها كحيوانات أليفة أمر مكلف وصعب وغير مستحسن. 6. ثعالب فينك. تعتبر ثعالب الفينك واحدة من الثعالب القليلة التي يتم اعتبارها كحيوانات أليفة، وتشتهر بآذانها الكبيرة، وهم الأصغر من بين جميع أنواع الثعالب، ويزن حوالي 1.3 كيلوغرام على الأكثر. آذانها الكبيرة وصغر حجمها وميزاتها الرائعة تجعلها مرغوبة كحيوانات أليفة تشبه بوكيمون، ومع ذلك فأنت بحاجة إلى معرفة ما ستحصل عليه إذا تبنيت واحدة من ثعالب الفينك، فهي شقية بطبيعتها، لذا فهي أكثر نشاطا حتى لو تم ترويضها، ومن غير المحتمل أن يتغير هذا، لذلك ستحصل على حيوان أليف يوقظك بلا شك في الصباح الباكر أو يبقيك مستيقظا في الليل، كما أنهم يحبون الحفر، ومن المعروف أنهم يخلقون ثقوبا كبيرة ويبحثون عن الحشرات لتأكلها، ومن غير القانون امتلاك ثعالب الفينك في معظم الأماكن، لذا عليك مراجعة القوانين المحلية للتأكد من أنه يمكنك امتلاك واحدة، وإذا تجاوزت هذه العقبة فستحتاج إلى إطعام حيوانك الأليف بشكل صحيح، ولن ينفع طعام الكلاب المعتاد فقط، يمكن أن يصبح جزءا كبيرا من نظامهم الغذائي، لكنهم سيحتاجون إلى المزيد، فعليك أن تكمل نظامهم الغذائي بالفواكه الطازجة والخضروات والقوارض الطازجة المقتولة، وسيعيشون لفترة أطول في الأسر 14 عاما بدلا من 10، لكنهم يحتاجون إلى الكثير من الاهتمام المتخصص والإقامة، ولا ينبغي أن يتم تبنيها باستخفاف، لذا قم بالبحث والاستعداد وفقا لذلك إذا كنت تصر على الحصول عليها. 5. الشمبانزي. إذا كان اهتمامك بالشمبانزي يتجاوز الحدود فقد تقرر إحضار الشمبانزي إلى منزلك. هؤلاء الأفراد من عائلة القردة العليا، وهم أقرب أقرباء لنا من الحيوانات، لذا فهم يصنعون حيوانات أليفة ممتازة، أليس كذلك؟ ولكن الحقيقة لا. لسوء الحظ فإن الاحتفاظ بالشمبانزي ليس فكرة جيدة، فبغض النظر عن أنه يمكنك الاحتفاظ بها كحيوانات أليفة في بعض مناطق العالم، فإنهم يحتاجون إلى حفاضات خارج عبواتهم، حيث لا يزال عليهم إتقان استخدام المراحيض، وإذا لم يثنيك ذلك عن الحصول على واحدة فيمكنهم العيش لمدة تصل إلى 60 عاما في الأسر، ويتطلبون قدرا هائلا من الوقت والمال والاهتمام. وإذا كنت لا تزال على الحياد بشأن الحصول على شمبانزي كحيوان أليف، فعليك أن تفهم أن هذه المخلوقات لا يمكن التنبؤ بها وقوية بشكل لا يصدق.
يمكن أن يصل وزن الشمبانزي إلى 70 كيلوغراما ويقف بقدر 150 سنتيمترا، وهم أيضا أقوى بحوالي 1.5 مرة من الإنسان. ومن المعروف أن الشمبانزي قد يصبح غاضبا ويضرب البشر، فلديهم القوة لتمزيق وجه الشخص، فإنهم يشكلون خطورة على الغرباء ومقدمي الرعاية لهم، لذا لا تحاول الاحتفاظ بالشمبانزي كحيوان أليف. 4. سرفال. السرفال هو نوع من القطط البرية الموجودة في جميع أنحاء مناطق الغابات غير المطيرة في أفريقيا. تطورت لتكون لديها أطول أرجل من أي قطة، وغالبا ما يتم رصدها بطبقة صفراء ذهبية. إنها حيوانات رائعة، وعلى الرغم من أنها تشبه إلى حد ما قطة مستأنسة، فإن هذا ليس ما هي عليه. تم ترويض بعض القطط البرية، لكنها ليست من الأنواع المستأنسة. على الرغم من ذلك فقد احتلوا مكانا في تاريخ البشرية لبعض الوقت. تم العثور على تمثيلهم في فن مصري عمره 4000 عام، فغالبا ما تم تقديمها كهدايا من النوبة، لكنها اليوم جزء من تجارة الحيوانات الأليفة الغريبة. ويعد امتلاك القطط البرية أمرا غير قانوني في العديد من الأماكن، ولكن بعض أجزاء العالم ترحب بهم كحيوانات أليفة. أكبر مشكلة في الاحتفاظ بها كحيوانات أليفة هي أن الناس يعتبرونها نوعا من القطط الغريبة، وهم ليسوا كذلك. فالاختلاف الأكبر بين القطط البرية والقطط العادية هو حاجة القطط البرية إلى مساحة كبيرة لاستكشافها والبحث عنها، فلن يكتفوا بالجلوس على سرير في شقتك. فهذه الحيوانات تحتاج إلى تمديد تلك الأرجل الطويلة، ويحتاجون إلى أنظمة غذائية خاصة باهظة الثمن، وغالبا ما يحتاجون إلى رعاية بيطرية متخصصة، كما أنها تحدد أراضيها ولا تتكيف مع صناديق القمامة جيدا. في النهاية من الأفضل بكثير تبني قطة منزلية ذات إصدار قياسي، وترك القطط البرية لبيئتهم الطبيعية. 3. كينجاجوس. كينجاجوس المعروف أيضا باسم دببة العسل هي ثدييات صغيرة آكلة للحيوانات، موطنها أمريكا الوسطى والجنوبية. إنهم مرتبطون بالراكون، وعلى الرغم من أنهم يشبهون الرئيسيات إلى حد ما، إلا أنهم غير مرتبطين بهم. إنهم يعيشون في الأشجار وهم ليليون، لذا فهم لا يتفاعلون مع الناس في البرية، ويتم اصطيادها في بيئتها الطبيعية لصناعة الحيوانات الأليفة الغريبة. وعلى الرغم من صعوبة شرائها، يمكنك الحصول على كينجاجوس كحيوانات أليفة في بعض أنحاء العالم، ولكن لا يجب عليك إلا إذا كان لديك الكثير من الوقت والمال والمساحة. فقد يتم الاحتفاظ بكينجاجوس كحيوانات أليفة، لكن نادرا ما يتم اعتبار يمكن ترويضها، فيميلون إلى خدش وعض مربيهم في حدائق الحيوان والمنازل. لذلك لا يكون كحيوانات أليفة رائعة، وكذلك يحمل لعابهم بكتيريا خطيرة، والتي يمكن أن تسبب ردود فعل شديدة ومميتة لبعض الناس إذا تعرضوا للعض. وبصرف النظر عن الخطر المحتمل، من الصعب إيواء كينجاجوس في بيئة مناسبة لهم. إنهم يعيشون في غابات مطيرة مظلمة، لذلك لديهم متطلبات الضوء والرطوبة والنباتات التي يصعب الحفاظ عليها، ويمكنك الحصول عليها كحيوانات أليفة، ولكن من الأفضل ترك هذه المخلوقات في موطنها الأصلي. 2. الدببة. الدببة هي أكبر آكلات اللحوم البرية التي تجوب العالم اليوم، في حين أنهم يبدون رائعين إلا أنهم خطرون بجنون. اعتمادا على الأنواع، يمكن أن تنمو بعض الدببة إلى أبعاد هائلة، ومخالبها مثل شفرات صغيرة متصلة بكل الكفوف وهي ضخمة. وعلى الرغم من ذلك هناك الكثير من الأشخاص الذين احتفظوا بها كحيوانات أليفة على مر السنين. تعتبر رعاية الدب أمرا صعبا كما يبدو، لكن بعض الناس يفعلون ذلك.
ونادرا ما يمكنهم صنع منها حيوانات أليفة جيدة، ولكن فقط لأشخاص معينين في مواقف محددة جدا. ولا تسمح معظم الدول لمواطنيها بتربية الدببة كحيوانات أليفة، لكن بعض المناطق تسمح بتراخيص خاصة. ومع ذلك لا ينصح بأخذ الدب معك إلى المنزل إذا لم تكن حارسا محترفا، فالدببة حيوانات كبيرة يصل وزنها إلى 86 كيلوغراما وتنمو بسرعة، فيمكن أن ينمو شبل الدب إلى دب بالغ في وقت قصير جدا. ورعايتهم ليس بالأمر السهل، إنها تتطلب الكثير من الطعام ومكانا كبيرا بما يكفي للتجول حوله، فلن يكونوا سعداء في مكان صغير. وإذا قرر دب حيوانك الأليف أنه لم يعد يحبك بعد الآن، فهذا كل شيء إلى حد كبير. في الحرب بين الإنسان والدب لا يأتي الإنسان في المقدمة. هذه هي الوحوش الضخمة ذات المخالب الحادة والأسنان الضخمة والقوية لتمزيق أي شخص. 1. النمور. ربما تكون على دراية بالحقيقة المحزنة المتمثلة في وجود عدد كبير من النمور في الأسر في الولايات المتحدة، أكثر من تلك الموجودة في البرية. إنه أمر مؤسف ولكنه حقيقي، والأرقام مذهلة بالفعل. يعيش حوالي 5000 من النمور في الولايات المتحدة، بينما يوجد ما يقدر ب3900 فقط في البرية. وعلى الرغم من كونها أكبر قطط في العالم وحيوان مفترس، إلا أن الناس كانوا يحتفظون بالنمور كحيوانات أليفة لعدة قرون. النمور ليست حيوانات أليفة بأي حال من الأحوال، فيمكن الاحتفاظ بها كحيوانات أليفة في بيئات محبة، ولكن في نهاية اليوم ستجلب 272 كيلوغراما و3.3 مترا وحشا من الأسنان والعضلات إلى منزلك. وبينما يعيش العديد من النمور في الولايات المتحدة، إلا أنه من غير القانون الاحتفاظ بها في معظم الأماكن. أكبر مشكلة في الحفاظ على النمر هي أنهم يحتاجون إلى مساحة كبيرة والكثير من الطعام ليظلوا بصحة جيدة، ولا يمكنك اصطحابهم إلى الطبيب البيطري المحلي أيضا. لذا فأنت تنظر إلى نفقات ضخمة، فتأكل النمور الأسيرة حوالي من 4 إلى 8 كيلوغرام من اللحم النيء 5 أيام في الأسبوع. علاوة على ذلك يحتاجون إلى التجول في منطقة تصل مساحتها إلى 64 كيلومترا، لكن معظم الناس لا يستطيعون استيعابها أيضا، ويمكن أن تكون خطيرة للغاية، ويمكنهم أن يأكلوك وسيأكلونك إذا اختاروا ذلك، وليس هناك الكثير الذي يمكنك القيام به لوقف ذلك. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.